السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله تحت طلب بعض الأخوات بغاو بغيوات بالدجاج والخضر، ما فيهمش الفرماج وما فيهمش الكريمة ولكن كيجيو بنان. بالنسبة للطريقة ديالهم هي جد سهلة. الشكل ديالهم كيجي رائع، المذاق ديالهم كيجي لذيذ. نمشيو على بركة الله، نبداو بالطريقة في نفس الوقت نقول لكم المقادير. كناخدو مقلة وكنديرو فيها الزيت تقريبا على حسب كمية ديال الدجاج. انا تقريبا عندي هنايا قل من 200 غرام ديال الدجاج، درت 4 كاس ديال الزيت او قل. كنديرو 2 ضروس ديال الثومه محكوكين. هنا راني شفت الزيت سخنات. هنايا سكينجبير طري محكوك حتى هو تقريبا نص معلقه صغيره، وغنزيد الدجاج اللي قطعته طريفات على هذا الشكل وكنشحرو مزيان. وغنضيف شويه الملحه وشويه البزار حسب الذوق. هنا البنات كما كتشوفوا انا خدمت فقط غير بصدر ديال الدجاج. هنايا كنبقاو نشحروا في الصدر ديال الدجاج، ولكن البنات في نفس الوقت ما تخليوش حتى ينشف تماما لاننا مازال غادي يطيب في الورقه. دونك كنشحروا فقط غير تيشرب لينا التوابل. هنا غنضيف تقريبا معلقه حتى 2 معالق ديال صوص صوجا، دائما على حسب كميه ديال الدجاج. هنا ملي كيتشحر الدجاج مزيان كنحيدوه، وفي نفس المقله كنضيفو واحد البصله صغيره مشلضه. هنايا درت شويه ديال الزيت صافي. ضروري تشحروا البصله هي كذلك. غنضيف ليه واحد راس معلقه ديال الملحه. ما تنساوش البنات حنا خدامين بصوص صوجا. هنا غنضيف حبه ديال جزر محكوكه في الحكاكه رقيقه، وغادي نخليو خيزو كذلك يتشحر. تنحس بيه بانه دبال غنضيف ليه شامبينيون اسود، يعني شامبينيون نوار اللي رطبناه في الماء. تقريبا كنرطبوه ساعتين من بعد كنقطعوه. وحاولوا البنات تقطعوا رقيق لاننا غنعمرو به البغيوات. هنا غنزيد حبه ديال القرعه حتى هي محكوكه رقيق، وغنخلطوا هاد المكونات ونخليوها تشحر مزيان. ضروري الاخوات تشحر. هنا ملي تشحروا لنا المكونات خدينا الدجاج طحناه في الهاشوار كما كتشوفوا، وغنزيدوه في الاخير لهذا الخليط. هنايا زدنا الفيرميسيل، تقريبا عندنا داك المربع ديال الفيرميسيل. هذا فيرميسيل ديال الروز اللي فزقته في الماء، الماء طيب. من بعد صفيته وقطعته على هذا الشكل هذا، يعني قطعوه حتى هو صغير.
دونك دابا هنا كملنا التشحار، غادي نخليو الخليط يبرد ونتلاقاو باش نشوفو تتمة الوصفة. هنا بعد ما كيبرد لينا الخليط كنضيفو واحد البيضة كاملة، كنطربو على هاد الشكل، من بعد كنبداو نضيفوها للخليط. هاد البيضة كتخلي لينا الخليط كيتجمع، يعني ما تيبقاش مفرتت، كيبنن كذلك الحشوة، يعني ما نحتاجوش نضيفو الفرماج وما نحتاجوش نضيفو الكريمة، فقط هاد البيضة كافية أنها تدد لينا البريوات، يعني الحشوة عفوا. نتمنى تجربوا هاد البريوات بالدجاج والخضر، رائعين جدا. المهم هنايا كناخدو الورقة على هاد الشكل هذا، كنطويوها على 4، كنطويوها على 2، عاد تنطويوها تاني على 4، كنحاولو نحيدو هاد الجناب هذا. هنا كنقسموه على 2. هنا كناخدو الورقة وكتنيوها على هاد الشكل هذا، كنديرو الحشوة على هاد الشكل، كنبعدوها ما بين هنايا صافي، وكنطويو صافي وكنجيبوه كنشكلو. دونك كيما قلت لكم الحشوة كنحطو على هاد الشكل، وكنديرو الواي والبريوة على هاد الشكل، كنزيرو شوية صافي. تيبقى لينا هاد الفائض ديال الورقة، كنقطعو هنايا. نعطي الدقيق نخلط مع شوية الماء، وكنديرو هنايا باش كنسد الورقة ديالي. بالنسبة للبريوات البنات، دوزتو في الدقيق ودرت ليهم البيض، شديت بيضة طربتها ودرتو في البيض، ودابا غادي ندوزو في الشابلو باش ميجيكوش الفيديو طويل. دونك هنايا غنديرو الشابلو وغادي نقليهم ونتلاقاو باش نشوفو الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال البريوات بالدجاج والخضر، كيجي الشكل ديالهم رائع. زينته بقطعه ديال الحامض وهادوك اليوتيوب اللي فيهم لاصوص. دونك في الاخير غادي نخلي لكم الصوره ديال هاد لاصوص اللي خدمت بها، وهاد اليوتيوب هادو كيتباعوا عند بائع لوازم الحلويات. وهادو بالنسبه لهاد البريوات ما دارتش فيهم شابلو، قليتهم هكاك. وفي الأخير نتمنى هاد البريوات ينالوا الاستحسان ديالكم وتعجبكم الوصفة، وإلا عجباتكم بارطاجيوها مع العائلة والأصدقاء، وبالصحة والراحة، وما تنسوناش من لايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.